السلام عليكم، اهلا بيكم في اكلة ماما. هنعمل مع بعض النهاردة حلى البسكوت البارد بالشوكولاتة او كيكة البسكوت بالشوكولاتة. سهلة وسريعة جدا جدا وطعمها في منتهى الجمال. علشان اعمل الكيكة دي انا محتاجة 300 جرام من البسكوت السادة. اي بسكوت سادة عندك. هنقسمه القطع كده، مش هفرمه في الكبة، لا هنقسمه بس القطع وهنسيبه على جنب على ما نجهز الخليط بتاعه. الخليط بتاعه بقى عبارة عن 60 جرام من السكر، ومعايا كمان 30 جرام من الكاكاو الخام. هقلب المكونات دي كده مع بعض، وهنزل عليهم ب 250 ملي من اللبن او كوباية معيارية من اللبن الحليب. هنزل بيه شوية بشوية، مش هنزل بيه مرة واحدة. وهقلب الخليط، انا محتاجة ان السكر يدوب وكل حاجة تتجانس مع بعضها. هبتدي انزل بقى باللبن بتاعي كده شوية بشوية واقلب دايما، يعني مستمرين في التقليب شوية بشوية، مش عايزة حاجة تكلكع معايا خالص. طبعا احنا هنعمل الكلام ده على البارد وبعد كده هنرفعه على النار. بعد بقى ما اتأكد كده ان السكر ابتدى يدوب معايا وان الخليط كده متجانس معايا وتقلب كويس مع بعض، هنزل بباقي كمية اللبن بتاعتي او بباقي كوباية اللبن اللي عندي. بعد كده بقى هبتدي ارفع الخليط بتاعي على النار. كده بقى انا نزلت بباقي كمية الحليب بتاعتي. هرفع بقى الخليط بتاعي على النار، هبتدي اقلبه كويس. اول ما يبتدي كده يغلي معايا ويتقل، هنزل عليه بمعلقتين من الزبدة بدرجة حرارة الغرفة، وهنزل بفانيليا. وهقلب بقى المكونات مع بعضها وهنزل بيها على قطع البسكوت اللي انا عملتها. الخليط وهو سخن هنزل بيه على قطع البسكوت عشان برضو ما تكونش هي جامدة معايا ومقرمشة قوي في الكيكة. هقلب بقى الخليط كويس مع قطع البسكوت بتاعتي. عاوزة كل قطعة تشرب من خليط الكاكاو بالحليب بتاعي. وبعد كده هبتدي بقى انزل في اللي احنا عاوزينه يعمل شكل، يعني القارب، البولة، الصينية، زي ما انتوا عايزين خالص، يعني الشكل اللي انتوا عايزين يطلع عليه الشكل النهائي للكيك. اهم حاجة ان انا احط فيه ورق زبدة عشان يكون سهل معايا بعد كده وانا بخرجه. وهوزع بقى كمية البسكوت بتاعتي زي ما احنا شايفين كده بالسباتولا، واسيبها بقى تهدى كده وتبرد في التلاجة على ما اجهز الخليط التغطية. خليط التغطية بتاعي عبارة عن 100 جرام من الشوكولاتة الداكنة. سيحتها كده او دوبتها على حمام بخار ماء زي ما احنا بنعمل على طول. هنزل عليها بقى ب 130 ملي من الكريمة السايلة. وهقلب بقى الخليط مع بعض وهسيبه يبرد خالص ويهدى. وهبتدي بقى ان انا ازين بيه الشوكولاتة بتاعتي او خليط الشوكولاتة بالبسكوت بتاعي بعد ما برد وخرجته من القالب اللي هو فيه. هبتدي بقى اعمل له كفر كده كويس جدا من الشوكولاتة. انا عاوزاه ياخد كفر كامل، ما يكونش فيه اي جزء باين خالص. يعني هنغطيه كده تغطية كاملة كده بخليط الشوكولاتة بالكريمة بتاعتي زي ما احنا شايفين بالطريقة دي كده بالسباتلا. وابتدي اوزع السايل عليه ده بقى بعد ما سبته في التلاجة. تماسك جدا وتجانس والكفر خلاص ادى معايا كده شكل اللي احنا شايفينه ده. هبتدي بقى اقطعها كأني بقطع قالب جاتو او كيكة زي ما احنا شايفين كده بمنتهى السهولة. طالعة قطع، وشايفين بقى جمال شكل البسكوت، قطع البسكوت فيها شكلها عامل ازاي. عاوزة اقول لكم كمان ان طعمها بجد وهمي، طعمها فعلا في منتهى الجمال. اتمنى ان انتوا تجربوها، ان شاء الله هتعجبكم وهتظبط معاكم من اول مرة. الولاد هيحبوها جدا كشكل كطعم، خطيرة. لو عجبتكم الوصفة ما تنسوناش بلايك والشير وسبسكرايب للقناة، ولو لسه ما اشتركتوش ياريت تشتركوا وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم اشعار بكل فيديو جديد من اكلة ماما. واشوفكم في وصفة جديدة وفيديو جديد. سلام.